الماس مش مجرد أرقام ومعادلات، ده هي الأساس لأي حاجة بنتعلمها، من أصغر مسألة في الفيزياء لحد أعقد تصميم في الاتصالات. أنا أحمد ويلا بينا. السلام عليكم. من زمان واحنا صغيرين في المدرسة كان أي حد شاطر في الماس كنا نقول يا باشمهندس. دايما الهندسة في عقولنا مرتبطة بالماس، ودي أهم مادة من رأيي عشان هي الأساس اللي أنت بتحتاجه في أي مادة تانية. عشان أي حاجة في الدنيا لازم إن أنت تحسبها وتقدرها، ولما بتكون شاطر ومتميز فيها بتوسع مداركك إنك تتعلم وتفكر أحسن في الحياة عموما. الحمد لله كنت جايب في الالجبرا وكالك 1 A بلس، وفي كالك 2 كنت جايب A. وعشان اللي مش فاهم التقديرات، A بلس دي معناها من 97 فيما فوق، والاي معناها من 93 ل 97. وزي ما قلت لك انا بقول لك التقديرات عشان لما تيجي تاخد النصيحه من حد تاخدها من حد مركز ثقه تقدر ان انت تثق فيه. هنجاوب على اسئله كتير النهارده: ازاي الماده متقسمه، الامتحانات بتكون ازاي، تحضر لمين من الدكاتره المعيدين، والاهم ازاي تذاكر الماده، واسئله تانية كتير. في الاول لازم تعرف ان ماده الماس بتختلف حسب كل جامعه. في جامعات بتديها على انها ماس بس، وفي جامعات تانية بتقسمها مادتين: جبر وكالك. وزي ما توقعت كده بالظبط جامعة القاهرة أكيد مقسمها مادتين. فأنت بتدرس في الترم الأول جبر كالك 1، بتدرس في الترم التاني كالك 2. كالك 1 ده اللي هو التفاضل، كالك 2 ده اللي هو التكامل. بتدرس التكامل في الترم التاني ده بافتراض إن أنت نجحت في التفاضل. طب لو لا قدر الله أنت شلت التفاضل هتضطر إن أنت تدرس تفاضل تاني لحد ما تنجح فيه عشان تدرس التكامل. ودي حاجة في نظام الجي بي اي اسمها إن في مواد بتقفل مواد، أو مواد بري ريكوست المواد. لو احنا عايزين نتكلم عنها بالتفصيل قولوا تحت في كومنت وهنعمل عنها فيديو. ولمعلوماتك التكامل ده المادة الوحيدة اللي بتقفل لك من إعدادي بسبب مادة من إعدادي، إنما في مواد تانية من إعدادي لو أنت ما نجحتش فيها هتقفل لك مواد في الأقسام. دلوقتي هنتكلم على تقسيمة الدرجات. تقسيم الدرجات للثلاث مواد واحدة: 20 كوز 1 و20 كوز 2 و20 ميد و40 فاينل. يعني مفيش درجات على الحضور. ايوه يا صديقي، دي المادة الوحيدة اللي انت ينفع ما تحضرلهاش اي حاجة، لا محاضرة ولا سيكشن، وتقفلها عادي جدا. طب المناهج متقسمة ازاي؟ الاول هنتكلم عن الجبر. انت بتدرس في الجبر المصفوفات والمحددات، نفس اللي انت درسته في ثانوي بس بتعمق شوية، وبتدرس شوية نظريات على رأسهم نظرية ذات الحدين. وعايز اقول لك ان الجبر ده اكتر ماده سيستماتيك هتشوفها في الكليه. انت كل اللي انت بتعمله اما بتنفذ طريقه، اما بتشوف رولز اتحققت ولا لا، واهم حاجه فيها السرعه. طبعا ده بيجي بالحل الكتير على الماده دي. طب التفاضل، عايز اقول لك وبدون مبالغه ان انت في اول محاضره هتاخد كل اللي انت تعرفه عن التفاضل، وبعدها هتبدا تدرس شويه مواضيع زي الاتصال مثلا، هتاخد ازاي ترسم اي داله تيجي في بالك، هتدرس حاجه اسمها هايبربوليك فانكشن اللي هي الشاين والكوشاين والتانش وحاجات شبه الساين والكوزاين بس في بعض الاختلافات. وبتدرس في الاخر نظريتين سهلين جدا: تايلور وماكلارين، وبعدها بتاخد نبذه صغيره عن الاشتقاق الجزئي، وده كده يعتبر التفاضل. طب وبالنسبه للتكامل، عايز اقول لك ان تقريبا في التكامل لا جديد يذكر. انت هتاخد نفس التكامل اللي خدته في ثانوي بس بشويه زيادات بسيطه. انت هتكامل كل اللي انت فضلته. وبصراحه الموضوع في الاول هتلاقيه صعب ويمكن صعب جدا كمان، بس لما تحل عليه وايدك تاخد عليه هتلاقي الموضوع سهل وبسيط. طب بالنسبه للشيت، عايز اقول لك ان شيت الجبر اسهل مما تتخيل. اسئلته ما تلاقيش اصلا بمستوى الامتحان، وعشان نحل المشكله ديت هننزل مفاجاه على القناه قريب انتظرونا. انما بقى شيت الكلك فده ماي لاف. وعايز اقول لك ان الشيت بتاعنا قوي جدا جدا جدا. انت لو حليته كله فانت خلاص بقيت مستعد لاي امتحان كلك. وباشمهندس عمار ياسر كان حايل الشيت كله على القناه على اليوتيوب، سيب لك اللينك بتاعها تحت في الديسكربشن عشان انت لو وقفت في اي سؤال تخش تشوف الفيديو اول باول. طب الامتحانات شكلها ايه؟ بص، الجبر وكالك 1 الكويزات بتكون مقالي، والميد والفاينل بيكونوا اختياري. انما كالك 2 المفروض اي امتحان فيه يكون مقالي، بس السنه اللي فاتت خلوا الفاينل اختياري، فده على حسب مزاج الدكتور. طب تحضر لمين من الدكاتره والمعيدين؟ طبعا ده رايي الشخصي وكل واحد له وجهه نظره في الموضوع ده. بص، محاضره الماس عامه بتحتاج اكتر من ساعتين عشان توفيها حقها، فالدكتور عشان الوقت قليل على المحاضره فبيضغط شرحه، فبيسرع شويه، فمش كل الناس بتفهم بالسرعه ديت. انا عن نفسي ما كنتش بفهم بالسرعه، في ناس تانية كانت بتفهم، كل واحد ودماغه. فالكلك بالذات احضره اونلاين، ممكن تكون المحاضره 3 أو 4 أو 5 ساعات، تقسمها انت براحتك. طب تحضر لمين؟ عندك دكتور فياض ودكتور ممدوح. دكتور فياض تحضر له لو انت بتحب الشرح الطويل، ان هو بيفضل يشرح ويجيب امثله ويقعد يحلها معاك، فممكن المحاضرة تعدي 3 أو 4 أو 5 ساعات كمان، بس انت تخلص تحل كام سؤال على المحاضرة خلاص انت بالنسبة لك المحاضرة اوكي. دكتور ممدوح بقى تحضره لو انت بتحب الشرح السلس، اللي هو يديك الزتونة كده مثلا في ساعة يحل مثال أو اتنين وانت تكمل بقى مع الشيت. فكل واحد ليه طريقة بيحبها، فشوف انت بتفضل انهي طريقة واحضر براحتك.
طب وبالنسبه للجبر، طبعا تحضر لدكتوره ايناس، اسلس دكتوره انت هتشوفها. هي امتحاناتها صعبه، بس بجد انت ممكن تحضر محاضره في ساعه واحده وتفهم المحاضره وتكون حلل عليها وتكون مستوعب المحاضره بجد. فبجد ما تفوتش اي محاضره لدكتوره ايناس. طب بالنسبه للمعيدين، بص في الترم الاول انا كنت بحضر لباشمهندس جمال كرم، السكشن بتاعه بجد اكتف جدا، كان بيقعد يسالنا ويتجاوب معانا، وكان بيدي بونص للي يسبق، وكان ساعات بيدي اسئله هاي ادفانسد. بجد سكشن هتستمتع فيه جدا. في الترم التاني بقى انا كنت بحضر لباشمهندس باسم. باشمهندس باسم ده من اكتر الشخصيات المنظمه اللي انت هتشوفها في الكليه، وكان بيقدر ان هو يحل كم اسئله رهيب في سكشن واحد، وتقدر تعتمد على السبورات بتاعته. فبجد ما تفوتوش برضه سكاشن. وفي النهايه يا صديقي، دي كانت وجهه نظري، تحمل الصواب تحمل الخطا. استناني الفيديو الجاي واحنا بنتكلم عن ماده